صاحت يا أخوة فإنني مسترشق عندما ألتقي معكم. فإنني مسترشق. والله غير واحد المناظر خلابة يعني. شوف. واحد المزعوقة هكذا، والله مش عارف شو يسوى كاع في التلفزيون. والله العظيم سبحان الله. خي خي قرلو يعني. خلق الله ما يشاء. آه دونك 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 الان جول خرج هاد لانفورماسيون كومبو بوتفليقه راهو في سويسرا وتوفى. واكد بيان على سوري، وانا كي كون جي رولي لانفورماسيون على القهوه هاي لا فيديو مازالها، اكدت كان على سوري كونديسيونيل كونديسيونيل. دونك سي ايفيدونس باللي هذه بوتفليقه خامات. حتى لو تيتر وسيت سوري نو جو vais voir logiquement aussi serait. Voilà, Bouteflika serait mort aujourd'hui en Suisse. serait هذه تاع شك. هاد الكونديسيون هذا ماشي يعني صح. معلومات تقول وعطيتكم المعلومه يعني انا نجيب. انا جو نو في كو رولي. بون اللي يسب يسب، اللي donnez-vous à cœur joie. باردون ضربت الدلاع تنقمت يا ربي. عباكم الدلاع مرة هذاك بيبان كحل بريترو البيبان هذاك تنحيها بعد كي تاكل تمخر. يا با والله غير الدلاعة كومبليت راهي في الفريمة. ضربت زوج براد مي خلق الله ما يشاء. كاش حاجة خير من الماكلة والزهو. يا بابيو يا ربي. وقرعة ما شربتش اليوم، ما شربتش. شربت البارح tout en souhaitant que ce soit la nouvelle, la bonne nouvelle. Mais je m'en fous en fait، يموت ولا ما يموتش j'en ai rien à péter. شعلي في ربنا يموت ولا ما يموتش. علاه يموت؟ راح تبدل الجزائر ولا يبقى حي راح تبدل الجزائر؟ يا سيدي زالجيريان كيفو شونجي ماشي الحكم. كل جزائري ينحي الكذب وينحي الرشوة وينحي التنوفيق ويتهاب نفسه برك ما يتهم ويسمع لهادوك كما قيل وقال بالك. يتنحي بوترتيخا وتجيب نصعر ولا تجيب هذا شنو ربو هذا الجديد هذا ما نعرفش ربو كاع انا هذا اللي دارو جديد هذا اللي نحاو ويحيى. سلال هذا منين السلالة ديالو؟ سلال سموه مش عارف منين. en tous les cas هذا il va avantager la Kabylie à l'inverse de ويحيى qui était kabyle. هذا enfin j'espère ما يكونش قبايلي باسكو لا قبايلي ça changera pas pour la Kabylie. كي تحب تهرد اون كوميونيتي ولا وسيلها واحد من تاعهم. اوباما روحوا شخصوا لي نوار aux États-Unis. ليميغراسيون هنا وصلهم داتي واش اسمهم هذوك تاع لي بيتنين سوميز ياك باش يدعروهم. دونك لا جو بونس كو لا ماسيغيتي هادي لازم يقراوها في المسجد وكاع. اللي يحب يقراها يحب يقرا الشينويه يقرا سي سون دروا. وعلى هاد الجزائر هادي تاع واحد ولا تاع زوج ولا تاع 100 هيك تاع كاع الجزائريين. chacun est libre d'étudier ce qu'il a envie d'étudier. Et le can libre, c'est son problème. مشكلو. وإنما il faut pas يتعدى على الآخر. C'est ça. Quand on arrive à comprendre ça, classe.
Mais je sais que c'est extrêmement compliqué مع ça fait 50 ans وحنا دكس في المخ دكس في المخ. راك تهضر على بومدين ولا على بومدين يا ربك، بومدين وقت دابا راكب على مولاه. بومدين ما كاش خراي من هادو اللي راهم يحلوا في فمهم كان يهضر في وقته على بالو واش يسنى. مي سالمون كان بحال جو سو كون كان حي هاد الاشياء هادو اللي راهم صايرين والله ما كاين، والله العظيم ما كاين. إيه هما ضربوا لا تيت. باسكو كان شيكور لو تيير موند، كان شيكور لو تيير موند، ما كانش فيها تمسخر، كان هو اللي حاكم لو تيير موند بومدين. مي سيتي ان سانغينير صاي فو دير، حتى التاريخ يا ربكم حتى بلا ربي ناس ملاح، ماشي ناس ملاح، سي ان كريمينال. فوالا عندو لي كوتي بوزيتيف و لي كوتي نيجاتيف كوم شاك اتر هيومان. وراه البارفي مهاتما غاندي، مهاتما غاندي وي نقدر نشهد عليه انا يا ربكم. راح لندن قالوا له لازم تلبس كوستيم ومنا وكرافات، قال لهم لو جور لو ديرني لانديان ميتراسا جو المدرسة، قال لهم هاد الساعة راني اللبسة تاع البوفر. عندو عفسة هذيك تاعهم فقط، درا هذاك اللي واسيوه انا هذاك وي داك. و لي سيخ لي ميزولمون لي هندو كاع جملهم. فوالا هذاك النوم قتلوه كيما قتلو كينيدي كي قتلوه. il venait de prendre la décision contre Israël. هذه السبة، ما كاينش 100,000 سبة على إسرائيل، وحب ينحي لهم بزاف عفايس. C'est pour ça qu'il a été tué, Kennedy, c'est à cause de ça. خشن راسو مع les sionistes, il en est mort. Comme des centaines d'autres, en même temps, qui sont morts à cause. Parce que, écoute, شوفوا ساركوزي قال لك on touche pas à Israël. هاو جا هذا اللي فوطاو عليه لا ماجوريتي دي زيميغري، يعني دي جون الجيريان ماروكان تونيزيان دو كونفيسيون مسلمان اللي فوطاو عليه. قال دنا إسرائيل نحولوا دين باباه. هذا أولون هاي هضر لولوكوست اللي بروفيسور دوميرك بروفيسور فوريسون و بليزيور إيمينون بيرسوناج قال لك هذا تاع اليهود كاع خرطي، لي شومبر ا غاز نون جامي اكزيستي، وهما راهم يقول لك يفو فيتي صا. شحال عندها هادي كش ما فيتاو الجينوسيد، enfin فيتاو اونتر كيامي الجينوسيد في رواندا اللي هو ساه ميتيران مع لي بلج. كش ما هضروا عليه كش ما مي اليهود بحال هناك الله غير يتوزوك. وفيهم هادو انا قلت لكم الامثله قال الداوي سويدان العريبي اللي راهم يخدموا خدمه. ونقول لكم حاجه انا نستعرض بها والله العظيم يا خالتي، باسكو نجحوا يا ربكم. على بالكم بلي اسرائيل يا 3 جور خرجت لارمي تاعها في الميديتيراني، خرجتها. دونك عندهم اون زون عطاوها واحد 20 كيلومتر من لاكوت، 20 كيلومتر من لاكوت انترديكسيون غير تجي تمشم برك ممنوع. راهم يفوريو الغاز والبترول منين يجوزوا ويديروا وداروا لي بايب منين يجوزوا من شيبر يزيدوا بايب تحت الماء في لاغريس. من لاغريس وين يروح عند عمكم اردوغان. هكذا تعاودوا توليو كي قلت لكم دون اون فيديو باللي هاد لي لافلوتي وهاد العفسه تاع اردوغان اللي راه يقول لك اسرائيل ومع اسرائيل هذا كاع سي دي بيبو راهم كيف ربهم واحد. هالا لو غاز البترول الاسرائيليان va passer par la Turquie pour alimenter l'Europe. Non seulement يوليو يبيعوا باسكو سي ان شيسمون اينورم، يبيعوا ما يزيدوش يشريو تفين. وهذا بفضل مرسي كان تاع مصر. على بالكم باللي كانوا لي طونك ولي شار وهذوك ربابا تيدي لورد في الفرونتيير نحاهم كاع خلاص سي فيني. هذا مرسي
اللي قال لك نجي نحكم لكم بالشريعه الاسلاميه. Et tout ce que je vous dis, vous pouvez le vérifier. يعني حتى ولا ما صبتوش وفيريفي، نقول لكم نعطيكم وين تفيريفيو على الغاز والبترول وعلى لا ميديتيراني اللي غلقوها ولي بايب اللي تيتين رايحين على تركيا ودايرينها كاع في الستر. انا اوني طاريفي نصحاب لي ريفوليسيون كامل، ومشيش في واحد فيكم يهضر في اسرائيل وخوافين كاع خوافين. قلت لكم صحاب عليها نحيا وعليها نموت، صحاب الفيس وكامل سيتي فاملات، والله العظيم يا خوتي غير سو سون دي فاملات. الناس ما تخممش، الله غالب عليه على كل حال، الله غالب عليه. وكيفاش يديروا الزلط داكشي يقتلوا منا توجور من اللور خداع، ما يجيكش اون فاس ولا يجيك بالخداع. فوالا اي دونك اي باسكو راني هنا بودرتيخا يروح ولا يريح كيف راني قاعد نشوف واش سمو هذاك تاع لي دروا دلون في الجزائر، هذاك مانيش عارف سيدهم دكتور سيدهم قال لك لا ريفوليسيون جايه للجزائر. قالوا له لوطون راه كونتاكت معاهم ديريكت، والله العظيم يا خوتي سيدهم هذاك راهو معاهم ديريكت. شوفوا نعطيكم يعني باش تعرفوا هذا ابراهيمي اللي راح يدي لي سكي دوا فير في الاخر. انا درت لكم فيديو ما نسيتش نعاود نهضر عليه. ابراهيمي هادو كاع راهم رايحين يقضيو علينا، ما كاش في هذا المسخير. وهذا يا سيدهم قال لك جايه الجزائر تحب ولا تكره. comment il peut avancer ces trucs؟ c'est qu'il a des données et c'est qu'il a des données كيما العارفين على الله عليه وخزاه، كما القرضاوي قال لك اللي يقتل على بالهم سي بروغرامي اي لا شوت. انا قلت لكم اون فوا لا شوت على سيري بيانتو سينو العارفي جامي يقول هذاك الشيء اللي قالوا له سيادو يعني لك الله وخزاك. فوالا دونك راكم في الحياة لا في كامل لا في فات دارتيفيس دو مونسونج، كلش كذب، التاريخ يكذب، درك كذب، الفيتير في الكذب. لا في ني كو مونسونج مي لا مور سي اون تريست رياليتي. هذيك والله رايح ولي تعيش معيشة نورمال سام تحدك حد روحك مليح ترونكيل. انا قلت لكم بالقرو، والله غير نحيوكم بالقرو. كل واحد تراس دوز. واش حلي في ربنا بوتفليقه يموت ولا ما يموتش؟ واش حلي في ربنا؟ الان بروميي ملياردير اون الجيري كيفاش 68 فهموني فيها انا هاد ياك 62 تقلينا الكانون اونشين خرجت في الكانون اونشين. لو مينيستر زافير ايترونجير الجيريان عبد العزيز بوتفليقه ملياردير اون غرو جو مي رابيل تري بيان. خويا كان دايما يشري كانون اونشين، ياك من تم ولاو بلوكاج تاع لي جورنو يتريو قبل يشوفوا واش فيهم. فوالا دونك اشكركم على حسن انتباهكم. رغم كل هذا وهذا كله للامام زنقه اكو شفتوا لاشين سيونيست هذيك كيفاش يهضروا. والله العظيم يا خاطر فوشي سويدان ولا القرضاء كيف خوالهم كي هما كيصهيون اللي هو شفتوا كما قال ابو هريره، كما قال ابو ترميه ولا مش على ربو هذاك كيف الى دي ديو سانت اسبري ولا يا رب يهضروا مع لي زانيمو. والله العظيم غادي يهضروا مع لي زانيمو. اوكي الى الابد. تحية الجزائر.
موت واقف يا ربك، موت واقف.